Salut les frères, alors نكملو فين خلينا la formation la prochaine séance. Alors je pense que بقاو لنا les fenêtres نجيو ديسينو les fenêtres ديالنا. Fenêtre نكليكيو sur rectangle, on va écrire 20 sur 120. نجيو نديرو la rotation. هكا كليكيو sur angle deuxième fois 10 على 10. نسيليكسيونو هادي بحال هكا كنمشيو للميغوار وميليو عاوتاني معرف كليكي نو كنشدو هاد لالين هذا نجربو من هنا حتى البوان هذا هكا كيديسيناو لي فونيتر ديالنا. الوغ كنديرو ديكالي 5 كليكي اوكي كنكليكيو عليه كنهبطو لتحت حنا كملنا لي فونيتر ديالنا. الوغ كنشدو هذا بحال هكا كنسيليكسيونيو كنشدوه كوبي كنحطو واحد هنا كنحطو هنا واحد هنا الوغ هنا واحد هنا عندنا لوطخ فونيتر هنا نجيو كنسيليكسيونو هذا باش كنعاودو نديبلاصيو. انا عندي هاد ليسباس من هنا لهنا عاد نلقاو الفونيتر عندي 100. الوغ كنجي كنكليك على ديبلاسمون كنشدو من هنا كنكليكي سير 100 كندير اونطري شدو عاوتاني ديبلاسي من هاد البوان هادي نجرب حتى لهنا عندي 50 كيسا اوكي. الوغ هذا عندي 200 تقريبا ماشي كنشدو بديبلاسي كنكليكي سير 200 اونطري ولا غنخلص لومبلاسمون ديالي. عندي واحد لاكين هنا مي جو بونس بلا ما نديرها دابا. الوغ راه عندي لي فوازان هنا داكشي علاش ما درتش الراجم. الوغ نخدمو تقريبا بقاتنا دابا لي كريتير نجيو هنا كنكليكيو على تكست التكست عندي فيه راها كنكليكيو سير تكست غادي هنا هاد الا هادي هي التكست. المهم كنكليكيو هنا كنجرو لهاد الشيء كنكليكيو مثلا عندي هنا كويزين هنايا نكتب كويزين عادية جدا نسيليكسيوني انا خدام بسنتيمتر. الوغ نسيليكسيوني غنجي نبدلها هنا في الطاي ديالها 25 على حساب. المهم انت ديك الساعة كتولي كتحكم فيها بحال قداش بغيتيها فهمتيني. صافي ندير لها ديبلاصي ونشد من هنا كنحطها هنا في الميليو تقريبا. المهم بالنسبه الا كنت غنعاود عاوتاني نكتب نيت بزاف كنجي كندير ليها كوبي بحال هكا كنحط وحده هنا عاوتاني كنحط وحده هنا غنحط وحده هنا غنجي لهنا غنحط وحده هنا ابري وغنكحلها عندي وحده تقريبا هنا. الوغ كنكليك على هادي جوج المرات حتى كتعطيني نشونجيها تقريبا كنكليك بوطون دوات كندير اديت تكست دبليو سي تواليت نجي ندير بلاصة الوسط. الوغ هاهي هادي جاية بحال هكا غنجيبو هنا ديبلاصة نحطها في المليون بوطون دوات اديت تكست ميل كنخدمو هنا كنديرو سال دوغان نقول هادي انا عندي شومبر اديت تكست ميل
دابا كملت لابلون ارشي ديالي. تقريبا باش نخدم الطراس ديال هذا ما كنحتاج والو. تقريبا غنسيليكسيوني هذا وهذا البوان هذا، غنشدو كوبي هادشي باش نبغي نخدم الطراس ديالي. كنشد هذا غنديرو الازاحه لهاد القنت هذا، كنشدو كنجي هنا كندير برولونجي كنكليكو البوطون دوات كندير كليك هذا وكمل لي الخط. وغنبغي ندير الطراس ديالي كيف ما كانت تقريبا. غنجي لهاد البوان هادي كندير ديكالي، غنديكالي تقريبا نديكالي ب10 نديكالي ب10 في 10 ولا نديكالي مثلا ب15 حيت كاينه ديك السترنيفه اللي كتكون الفوق. نديكالي ب15 نقطع نديكالي هنا كنديكالي عشرين هذا ب15 نديكالي هذا ب15 عشرين ثاني. كندير اجيستي نسحر هادشي اللي زايد عندي هنايا تقريبا هذا زايد عندي هذا عندي هذا زايد عندي هذا زايد عندي الزوجات وزايد عندي هذا نسيليكسيون هذا وهذا إلا مسبراني صافي ما نحتاجهمش. طبعا ندير واحد لاصوري عيانة شوية ونعاود نفعصها. تقريبا نكمل الطراس ديالي. عندي واحد عندي هنا تقريبا 300 هكا. كنجيب واحد الساعة هنا أنا غير كنخدم لكم بزاف. بغيتي عندي واحد الساعة هنا تقريبا بغيتي عندي واحد الساعة هنا ولا صبر كيجي عندي ريكتونغل ديال 40 على 40 40 على 40 ديال الروبار ديال السطح 40 على 40 40 على 40 غندير بلاصير هما نقدر غادي يجيني هنا تقريبا. المهم في لي صال دوبان ولي هذاك الشيء اللي كيخرج لها نجي هنا نحسب هنا حتى التمارين اللي غادي علينا هذا تقريبا بغيتي نحسب هنا كنشد علينا نكمل شي واحد شوية هنا نطلع هذا شوية هنا نفسي. كنجي عاوتاني بواحد لالين هنا نحسب هنا من المعيدة تقريبا نسمي بشبيه المحن ديالي. كنشتغل بحال هكا ندير شي حلول نخدم هنا كنجي هنا وكندير سيركل كندير مثلث عادي جدا مش نخدم مثلث كنخدمو بحال هكا علاش نحاول هذا كما حسن كما تقول هكا
الوغ كنجي لهنا وكندير واحد سيركل، كنكليكي سير سيركل، كنجي للميليو ديال هنا، كنكليكي سير الميليو كنطلع الفوق، صافي طلعت الفوق كيطلع لي هذا. كنكليكي سير تكست، كنجي لهنا او ميليو، كنكتب ار، كنسيليكسيونيها، كنكليكي سير انوطاسيون 25، هاي في الميليو الكبيرة الروبر ديالها سميتو. الوغ نجيو نديرو لا كوطاسيون ديالنا. الوغ قبل نمشيو نريغليو نديرو ريغلاج الكوطاسيون، كنجيو لهنا كندخلو الكوطاسيون الفوق، كنجيو للستيل دو كود، كنديرو موديفيي، المهم اللي عندنا لين داطاش ممسوح، هنا السيمبول لي فليش، غنديرو بار اوبليك، المهم على حساب نتا واش بغيتي تخدم، بغيتي تخدم لي بار اوبليك ولا باش بغيتي تخدم انا كنخدم بالاوبليك. الوغ مارك تونطيق اوكا ديمونسيون دو كوبير غندير 25 باش نكبر الكتابة ديالي، 25 اونغل دغ كومبوزمون تكست، نكبر التكست تاعنا. المهم غنجي مباشرة ندير 25 vertical centré horizontal ajusté صافي. لين داطاش سوبريمي لين داطاش الاول، لين داطاش الثاني، انا حيدت لي لين داطاش، هاد لي لين داطاش اللي كيكونوا هنا تقريبا حيدتهم، اون فوا كنسيليكسيوني هنا وهنا يعني كيتسوبريماو مباشرة. الوغ كندير بالنسبة للريغلاج ديالي كندير اوكي فيرمي، كنجي هنا غنشوازي داك الكالك ديال الكوطاسيون يعني الكولور ديال الكوطاسيون ديالي، كنكليك سير كوطاسيون هنايا، كنكليكيو على كوطاسيون، كنجيو هنا كنشدو من هاد البوان هادي حتى لهنا. الوغ دوزيام بوان لا سوغي مريضة، كنكليكو بروميير بوان كنمشيو لهنا كنطلعو ب70 كنكليك اوكي صافي ترومبلاصات لهنا، كنجي نديرو هنا كوطاسيون، كنكليكو هنا كونتيني باش نبقاو يعني فين حسبنا حتى لهنا غنحطو البوان تحطات لنا راه تكالكيلات، نحطها ما ديالش الشرجة متحطاش، نزيدو هنا غنبقاو غاديين بحال هكا في كوطاسيون ديال لوطوكاد. الوغ هادشي اللي كاين في كوطاسيون ديال لوطوكاد، كنجيو هنا كنكالكيو وكنبقاو غاديين بحال هكا مع البلان ديالنا. الوغ صافي هادشي اللي كاين، انا تقريبا كوطاسيون ديالي مزيانة. ندير هنا لهاد 20 هادي، كنكليك على هاد 20 هادي كنجيبها لهنا كنحطها اوميليه باش نبعد عليه 130 صافي. هادي كوطاسيون ديالي لواحد القنت، كنجي عاوتاني كنجمع من هنا من هاد البوان هادي حتى لهاد البوان هادي صافي، وكنطلع ب 140 سنتي صافي تحطات لي يعني 1030 عندي هنا. الوغ داكشي نيت اللي كاين هنايا في هاد في لافاس الاخر كوش. الوغ كنجي من هنا لهنا كنطلع ب70 كنكليكي سير كوطاسيون كونتيني عاوتاني، بلا ما نبقى نعاود عاوتاني كل ساعه نكليك على كوطاسيون كتحس. الوغ 20 ماشي خاطر ما عرفتش كنكليكي سير هاد البوان هادي واش معنى شي انا غنشوف الكوطاسيون عاوتاني نفس الحوايج كيتعاودو 20 نطلع ب70 كنكليكي سير كوطاسيون كونتيني في 20 كوطاسيون عاوتاني نشدو هاد البوان هادي حتى هنا باش نديرو الفوطو نهبط ب70 عاوتاني باش بعيد على الخط. يعني شوف ماشي ديما كنهبطو ماشي ديما كنهبطو ب70 كله باش كيهبط غير ب50
وكاين عاوتاني اللي كيخلي داك سميتو، كاين اللي كيخلي واحد اللين داطاج، داك اللين طويل يعني داك اللين داطاج هنا كيكون من هنا حتى لهنا، كاين اللي كيخليه وكاين اللي ما كيخليهش. المهم في الاندستريال تقريبا وفي لارشي ما كيتخلاش، مي كاينين شي وحدين كتشوفهم كيخليو داك اللين داطاج طويل، ما نعرف شنو كيبغيو يبينوا به. المهم نتا كان غادي تخليه راه ما غتسوبريميش باش ملي كاين كوطاسيون ما تسوبريميش. الو كوطاسيون تقريبا ديالي هكا. المهم نتا حسبوا الطوطال، المهم الا بغيت تحسب الطوطال راه غتحسب غير من هنا الطوطال اللي كيجي وتمشي ب 140 ولا نحسبو نيت ما سميت. اما كنحاول ما يجيش الملل يعني يكون داكشي سريع شويه. هادي خدمه الطوطو 140. المهم راه كاين اللي كيدير واحد الكوطاسيون ديال لي سونطر، يعني كيعبر من هنا لهنا، من هنا المنتصف ديال هاد الشرجم والمنتصف ديال هاد الباب، كتكون ما بين هاد الزوج هادو. الوغ انا حيت الخدمه مزروبه شويه داك كنحاول يعني بلاش ما عندي ما ندير بهاش خير. شنو باش قارن شنو 130 عمر مخصوص كنا 130 كنحطها بحال هكا نجلس في التليفون كنحطها لتحت كنحطها 130 غنمشيو ب 140. المهم تحط لينا المالية معليش غنشدها من هنا ولا هادي بلاصي 140 قلت لكم بلاصي 140 صافي مشات لنا تما. نفس الحاجة غتوقع لينا هنايا على روتاسيون كيتوسع هاد البوان هذا. الوغ نجيو هنا نشدو في هاد الخط هذا نيت ولا نجيو لهاد البوان هذا صافي تقريبا. الوغ كنمشيو ب 140 صافي هنا كتسالينا الكوطاسيون ديالنا. وبنفس الحاجة هنا باش غنكوطيو هذا تقريبا كيتكوطا مباشرة كيدار له بحال هكا طيراس انا مكان غير باش كنبينوه السبعان ديالنا. ولا كنجيو لهنا عاوتاني كنكوطيو هنا حتى هنا كنمشيو ب 170 كوطاسيون. ضروري باش ما تبغي تكوطي تشكل لك على كوطاسيون ولا تشكل لك على اونطري جوج المرات كتعاود لك اخر حاجة درتيها 70. كنبغي نوضح للناس اللي يعني ديبيطون تقريبا اول مرة غادي يبداو فهادو. خطرت كنظن بلي مجاش فوق 70 مجاش غير باش نوضحو مزيان. الوغ لي فخير نتلاقاو لا بروشين سيونس ان شاء الله. كيبان لي بلي طولت الفيديو شويه ونخدمو فونداسيون ديالنا ونخدمو واحد الكوب فونداسيون كوب ان شاء الله يكونوا في سيونس وحده.